السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزیز دوست آداب أرزي ورب سبك دل خير مقدمه ورب كسواقته. أنا عبد الحميد سعد، إن شاء الله نتعلم تعبير جديد من تعبيرات اللغة العربية ونعرف معناها باللغة الأردية والهندية وناخذ أمثلة بسيطة عليها. تعبير النهاردة بمعنى من الآن فصاعدا. من الآن فصاعدا زي نقولها باللغة الأردية والهندية चले मेरे साथ. من الآن فصاعدا باللغة الأردية والهندية آئنده से. آئنده से. من الآن فصاعدا لن يحدث مثل هذا. من الآن فصاعدا لن يحدث مثل هذا. آئنده से ऐसा नहीं होगा. آئنده से ऐसा नहीं होगा. من الآن فصاعدا لا تأتي إلى منزلي. من الآن فصاعدا لا تأتي إلى منزلي. آئنده से मेरे घर मत आना. آئنده से मेरे घर मत आना. من الآن فصاعدا لن تذهب إلى المدرسة. من الآن فصاعدا لن تذهب إلى المدرسة. آئنده से वो स्कूल नहीं जाएगी. آئنده से वो स्कूल नहीं जाएगी. من الآن فصاعدا لا تطلب المال. من الآن فصاعدا لا تطلب المال. آئنده से पैसे मत मांगना. آئنده से पैसे मत मांगना. من الآن فصاعدا لا تتحدث الهندية أمامي. من الآن فصاعدا لا تتحدث الهندية أمامي. آئنده से मेरे सामने हिंदी मत बोलना. آئنده से मेरे सामने हिंदी मत बोलना. من الآن فصاعدا لا تسرق أبدا. من الآن فصاعدا لا تسرق أبدا. آئنده से कभी चोर मत करना. آئنده से कभी चोर मत करना. من الآن فصاعدا لا تتحدث معي. من الآن فصاعدا لا تتحدث معي. آئنده से मुझसे बात मत करना. آئنده से मुझसे बात मत करना.